مرة تحلمت ماخذ 3 نسوان متونس وقاعد منتج بصفهن. من صار الصبح وتبسمت قدام مرته وقمت اسولف بالحلم عنهن. قالت عيد بالله تحلمت بالليل وانا بلا قلب قدام هوصفهن، اشو صارت طلابه وعركه وسط البيت وكثر ذاك الحديث وقالت تحبهن. قلت الله اكبر، حلم كان بليل حتى احلام لازم ما نسولفهن. الله يخليك. مرة تحلمت ماخذ 3 نسوان متونس وقاعد منتج بصفهن. من صار الصبح وتبسمت قدام مرته وقمت اسولف بالحلم عنهن. قالت عيد بالله تحلمت بالليل وانا بلا قلب قدام هوصفهن، اشو صارت طلابه وعركه وسط البيت وكثر ذاك الحديث وقالت تحبهن. قلت الله اكبر، حلم كان بليل حتى احلام لازم ما نسولفهن. قالت ايه حلم، دلينا هالهن وين، اطب براس عقلك هسه ووصلهن واقلبها عزة والنايحة بكل بيت وخرط خدود كل من هلهلت منهن. المهم لما تغراض البيت راد تروح ولو هن الاغراض تكسرن كلهن. المهم الله يحفظك. المهم لما تغراض البيت راد تروح ولو هن الاغراض تكسرن كلهن. اي دفعت بلع واللي ينكسر ينعاد، صلح الحلم قالت لا تصلحن. اي دفعت بلع واللي ينكسر ينعاد، صلح الحلم قالت لا تصلحن. واخيرا صار حل، واخيرا صار حل ووافقت مجبور. شروط اللي عندها لازم الا نفذها، الا تنام هسه وتحلم انت النوب وترجع بالحلم لازم تطلقها.